السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في متجركم حجابين اللي متواجد اكادير بالضبط جيت سكن. بالنسبة la vidéo ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم البوركيني اللي كيجي بقطعتين ضد الماء البنات، imperméable، ما كيلصق ما والو. غتلبسوا البنات المنتقبه والغير منتقبه. يعني علاش كنقول لكم البنات هكا؟ لانه واسع وساتر، كيجي طويل. بالنسبة ليا البنات غير باش تشدوا العبر راه فيا متر و60، متر و60. شوفوا الطول ديالو كيف كيجي، العرض ديالو البنات راه عريض وساتر البنات، راه ما كيلصق ما والو. بالنسبة نوريكم على الماركة البنات، كيجي بقطعتين بالسروال وكيجي بسنيسله كتحل حتى لتحت. بالنسبة لهادو من الاحسن البنات ما تحزموهمش، كيجي بالقب. بالنسبة للفولار ديري معاه موسلين من الاحسن حيت ما كيهش الماء، يعني كينشف دغيا بحال البوركيني. بالنسبة للوينات البنات راه فيه لوينات 12 لون اللي فيه غزالين، انا نشارك معكم دابا. بالنسبة للالوان البنات اللي في البوركيني فيه لوينات كيف ما قلت لكم 12 لون غزالين. اول لون هو هذا ال beige بال rose، ال beige بال bleu marine، هاد الخضر البنات بالعسكري، الخضر البنات بال bleu jean، العسكري البنات هذا ال foncé اللي لابسه، كاين ال gris clair بال bleu jean، ال gris مفتوحة البنات مع ال gris مغلوق، نفس اللون اللي لابسه انايا gris foncé مع ال gris clair، bleu marine مع ال beige، ال bleu roi مع ال bleu ciel، ال bleu ciel مع ال bleu roi، حاجة ديال ال gris البنات. هنا غادي ندير لكم تجربه ديال الماء باش تعرفوا باللي راه ما كيدخل لا ما لا والو. بوركيني imperméable ضد الماء. بالنسبة للبنات البوركيني راه فيه les tailles من ال S حتى ل 3 XL. مرحبا بكم.